في صيف عام 1945 شهد العالم لحظة فاصلة غيرت مسار البشرية إلى الأبد. لقد دخل الإنسان العصر الذري، حيث أصبحت القوة الكامنة في قلب المادة سلاحاً قادراً على إعادة تشكيل الحضارات أو إبادتها في لحظات. في هذا الوثائقي سنغوص معاً في رحلة تكشف لنا كيف صنعت الأسلحة النووية تاريخاً جديداً، وما زالت ظلالها تلقي بآثارها على حاضرنا ومستقبلنا. تابعونا في القناة لترافقونا في هذه الرحلة من مختبرات سرية شهدت أعظم الاكتشافات إلى مناطق بقيت شاهدة على قوة لا تزال تهدد العالم حتى اليوم. في أوائل الأربعينيات من القرن العشرين كان العالم في لهيب الحرب العالمية الثانية. الجيوش تتصارع والمدن تتهاوى تحت القصف، لكن في مكان بعيد عن أعين الناس كان شيء أكبر يتشكل. في أمريكا تحت اسم مشروع مانهاتن بدأت شرارة لم يكن أحد يتخيل حجم حريقها. لم يكن هذا مجرد مشروع عسكري، بل مغامرة علمية غيرت قواعد اللعبة إلى الأبد. في مدينة لوس ألاموس النائية بنيو مكسيكو تجمع حوالي 130 ألف شخص، علماء، مهندسون وعمال، في سرية تامة. كانوا يعملون تحت ضغط الزمن والخوف من أن يسبقهم النازيون إلى هذا السلاح المدمر. على رأسهم كان روبرت أوبنهايمر، عالم الفيزياء الذي أصبح لاحقاً رمزاً للعصر الذري. كان رجلاً هادئاً نحيف الجسم، يحبى القراءة والمطالعة بقدر حبه للمعادلات، لكنه كان يعيش صراعاً داخلياً. هل سيصبح هذا الاختراع نهاية الحرب أم بداية كابوس أكبر؟ كتب يوماً في مذكراته عن شعوره بالمسؤولية الثقيلة، كأنما يحمل مصير العالم بين يديه. في 16 من يوليو من عام 1945 جاءت اللحظة الحاسمة. في صحراء نيو مكسيكو تم إجراء اختبار ترينيتي، أول انفجار نووي في التاريخ. تخيل المشهد، الساعة تشير إلى 5:30 صباحاً، السماء مظلمة، ثم فجأة ينفجر ضوء أشد سطوعاً من الشمس. أحد العلماء الذين شاهدوا الاختبار، كينيث بامبريدج، قال لاحقاً: شعرنا كأننا أصبحنا آلهة، ثم عدنا بشراً في لحظة. لم يكن الانفجار مجرد صوت أو ضوء، بل بداية عصر جديد. تلك اللحظة التي تحدث فيها الانشطار النووي لم تكن مجرد تجربة علمية، بل نقطة تحول جعلت العالم يدرك أن القوة التي اكتشفها الإنسان يمكن أن تكون أعظم أدواته أو أخطر أعدائه. لكن وراء هذا الإنجاز العلمي كانت حياة بشرية حقيقية. العاملون في لوس ألاموس عاشوا في عزلة، بعيدين عن عائلاتهم، في مدينة لم تكن موجودة على أي خريطة. كانوا يتبادلون النكات لتخفيف التوتر، لكنهم كانوا يعلمون أن ما يصنعونه قد يغير العالم للأفضل أو للأسوأ. امرأة تعمل في المشروع اسمها ليليان كتبت في رسالة إلى أختها: نعيش في صمت هنا، لكن العالم قد لا يبقى صامتاً بعد الآن. هذا الشعور بالترقب والقلق كان ينبض في كل لحظة. لم يكن مشروع مانهاتن مجرد سباق مع العدو، بل سباق مع أنفسهم. كل معادلة يحلونها، كل قطعة يصنعونها كانت تقربهم من شيء لم يختبره البشر من قبل. وعندما انفجرت تلك القنبلة في ترينيتي، لم يكن مجرد انتصار علمي، بل إعلان للعالم أن البشرية دخلت مرحلة لن تعود منها أبداً. كان ذلك اليوم بداية رحلة طويلة، رحلة سنتابعها معكم في الأقسام القادمة. فابقوا معنا ولا تنسوا الاشتراك لنكمل معاً. لم يمض وقت طويل بعد اختبار ترينيتي حتى تحولت القوة النووية من تجربة في الصحراء
إلى أداة حرب حقيقية. في 6 أغسطس من عام 1945 أقلعت طائرة تحمل اسم إينولا غاي من جزيرة تينيان في المحيط الهادئ. في جوفها كانت قنبلة تدعى الفتى الصغير، تحمل قوة لم يشهدها العالم من قبل. الهدف كان مدينة هيروشيما، مدينة يابانية صاخبة كانت تستيقظ على يوم عادي. الساعة كانت 8:15 صباحا عندما أسقطت القنبلة. في لحظة انفجر ضوء أبيض حارق، تبعه موجة حرارة بلغت آلاف الدرجات، ثم ريح مدمرة اجتاحت كل شيء في طريقها. تخيل أنك هناك، طفل يلعب في فناء المدرسة، أم تحضر الإفطار، تاجر يفتح دكانه، ثم في ثانية يتحول كل شيء إلى رماد. امرأة ناجية اسمها ياماغوتشي كانت تبلغ من العمر 12 عاما حينها روت لاحقا: رأيت وميضا ثم شعرت بحرارة تذيب الجلد. عندما فتحت عيني لم أجد أمي ولا البيت. لم تكن ياماغوتشي وحدها. في هيروشيما قضى حوالي 140 ألف شخص في الأيام الأولى، لكن الأرقام لا تحكي القصة كاملة. كان هناك أطباء يحاولون علاج المصابين بأيد ترتجف، وأطفال يبحثون عن آبائهم وسط الركام. الناجون الذين أطلق عليهم هيباكوشا حملوا ندوبا لم تكن مرئية فقط، بل عميقة في أرواحهم. بعد 3 أيام فقط، في 9 أغسطس، ضربت مدينة ناغازاكي بقنبلة أخرى تدعى الرجل السمين. هذه المرة كانت الخسائر حوالي 74 ألف شخص. المدينة التي كانت تتمتع بتضاريس جبلية شهدت دماراً أقل انتشاراً، لكن الأثر كان مماثلاً: حياة تتوقف وأصوات تسكت إلى الأبد. أحد الناجين، رجل يدعى تاناكا، كان عاملاً في مصنع قريب. قال: سمعت صوت الطائرة ثم شعرت بالأرض ترتجف. عندما خرجت كان كل شيء قد اختفى. تلك اللحظات البسيطة التي رواها الناجون تضعنا في قلب الحدث، بعيداً عن الإحصائيات الباردة. لماذا اتخذت أمريكا هذا القرار؟ الرئيس هاري ترومان برر ذلك بأنه السبيل لإنهاء الحرب بسرعة لتجنب خسارة مئات الآلاف من الجنود في غزو اليابان. لكن العالم لم يكن مستعداً لما رآه. الصور التي وصلت لاحقاً، المباني المسطحة، الأرض المسمومة بالإشعاع، أيقظت شعوراً بالصدمة والرعب. في اليابان بدأ الناس يدركون أن هذه لم تكن مجرد قنبلة، بل شيء جديد تماماً. وفي بقية العالم بدأت الأمم تتساءل: إذا كان هذا ممكناً الآن، فماذا ينتظرنا غداً؟ هيروشيما وناغازاكي لم تكونا مجرد نهاية للحرب العالمية الثانية، بل بداية سباق جديد. القوة التي أطلقت في تلك المدن لم تتوقف عند حدودها، بل انتشرت كموجة صدمة عبر العالم. الناس الذين عاشوا تلك الأيام لم ينسوا أبداً رائحة الرماد التي ملأت الهواء، والصمت الذي حل بعد الدمار. لكن القصة لم تنتهي هنا. في القسم التالي سنأخذكم إلى عصر الخوف والتنافس، حيث تحولت هذه النار إلى سلاح يهدد البشرية جمعاء. اشتركوا الآن لنكمل الرحلة معاً. لم تكن هيروشيما وناغازاكي نهاية القصة، بل بداية فصل جديد مليء بالتوتر والترقب. بعد أن أسكتت القنابل النووية الحرب العالمية الثانية، استيقظ العالم على حقيقة مخيفة: من يمتلك هذه القوة يمتلك مفاتيح المستقبل. بحلول 29 أغسطس من عام 1949 أعلن الاتحاد السوفيتي نجاحه في أول اختبار نووي له في سهوب كازاخستان.
لم يعد الأمريكيون وحدهم في اللعبة، وبدأ ما عرف لاحقا بالحرب الباردة، سباق لم يكن فيه طلقات نارية بل تهديدات صامتة تحمل في طياتها نهاية العالم. تخيل عائلة أمريكية في الخمسينيات، أب وأم وطفلان يجلسون في حديقتهم الخلفية يحفرون ملجأ نوويا صغيرا، كانوا يضعون فيه علب طعام وماء، يتبادلون النظرات الصامتة وهم يتساءلون: هل سنحتاج هذا يوما؟ في المدارس كان الأطفال يتدربون على الانبطاح والتغطية، يختبئون تحت المقاعد عند سماع صفارة الإنذار. في الجانب الآخر من العالم كان جندي سوفيتي شاب يدعى إيفان يقف في سيبيريا الباردة يراقب انفجارا نوويا يضيء الأفق. كتب إلى أمه لاحقا: الضوء كان جميلا، لكنني شعرت أننا نصنع شيئا لا يمكن التراجع عنه. تلك القصص البسيطة تضعنا في قلب تلك السنوات، حيث كان الخوف رفيقا يوميا للملايين. السباق لم يتوقف عند القنابل الأولى. في الأول من نوفمبر من عام 1952 فجرت أمريكا أول قنبلة هيدروجينية في جزر مارشال بقوة تفوق قنبلة هيروشيما بمئات المرات. رد السوفييت بعدها بعام بقنبلتهم الهيدروجينية الخاصة. كانت هذه الأسلحة قادرة على محو مدن بأكملها في لحظة، ومع كل اختبار كان العالم يقترب أكثر من حافة الهاوية. ثم جاءت أزمة الصواريخ الكوبية في أكتوبر من عام 1962. لمدة 13 يوما وقف العالم مشلولا وهو يراقب الرئيس كينيدي وخروتشوف يتبادلان التهديدات. مواطن أمريكي عادي اسمه جون كتب في يومياته: أطفأنا التلفاز تلك الليلة وجلسنا في صمت ننتظر أن نعرف إن كان هناك غد. لحسن الحظ تراجع الجميع خطوة للوراء، لكن تلك اللحظة كانت بمثابة جرس إنذار. لم يقتصر السباق على هذه القوتين. 13 من فبراير من عام 1960 انضمت فرنسا إلى النادي النووي، ثم الصين انضمت إلى النادي النووي في 16 من أكتوبر من عام 1964، ثم تبعتها الهند في 18 من مايو من عام 1974، وبعدها انضمت باكستان لاحقا. كل دولة كانت تسعى لامتلاك هذه القوة سواء للدفاع أو للتباهي، لكن مع كل انضمام جديد كان العالم يصبح أكثر هشاشة. الناس بدأوا يتساءلون: إذا كان هناك الكثير من الأيدي على الزناد فمتى سيضغط عليه؟ الحرب الباردة لم تكن مجرد تنافس عسكري، بل حالة ذهنية. كانت أياماً عاش فيها الناس تحت ظل تهديد غير مرئي، يحلمون بالسلام لكنهم يستعدون للحرب. تلك السنوات صنعت عالماً مختلفاً، عالماً سنرى في القسم التالي كيف تركت فيه الأسلحة النووية بصماتها على الأرض والبشر حتى اليوم. اشتركوا الآن لنكتشف معا إرث هذا العصر المذهل والمقلق. لم تتوقف آثار العصر الذري عند الانفجارات الأولى أو سباق التسلح. لقد تركت الأسلحة النووية بصماتها على الأرض، في الهواء، وحتى في أجساد البشر. تخيل جزيرة بيكيني أتول في المحيط الهادئ، كانت جنة استوائية ذات مياه صافية ونخيل يرقص مع الريح. لكن في الأول من مارس من عام 1956 تحولت إلى مسرح لتجربة نووية أمريكية هزت العالم. القنبلة التي كانت أقوى ب1000 مرة من تلك التي أسقطت على هيروشيما محت الجزيرة من الوجود تقريبا. عائلة من سكان جزر مارشال القريبة كانت تدعى عائلة ليو أجبرت على الرحيل. الأم واسمها ماريا قالت لاحقا:
كنا نصطاد السمك ونعيش بسلام. ثم جاء الرماد الأبيض من السماء وأخذ كل شيء. تلك القصة ليست مجرد حكاية، بل شاهدة على ما تركته التجارب النووية من ندوب. لم تكن بكيني الوحيدة. في نيفادا، سيبيريا، وحتى صحراء أستراليا أجريت مئات التجارب النووية على مر العقود. كل انفجار أطلق إشعاعاً تسلل إلى التربة والماء والهواء. الناس الذين عاشوا قرب هذه المواقع بدأوا يلاحظون أمراضاً غريبة: سرطان الدم، تشوهات في المواليد، وأحياناً مجرد تعب لا يفسر. في جزر مارشال ارتفعت معدلات الإصابة بالسرطان بشكل ملحوظ، وفي نيفادا كان السكان يرون غباراً يتساقط. بعد كل تجربة يطلقون عليه ثلج الإشعاع. هذه التأثيرات لم تكن مجرد أرقام في تقارير، بل حياة بشر تغيرت إلى الأبد. واليوم في 3 مارس من عام 2025 لا يزال العالم يعيش تحت ظل هذا الإرث. تشير التقديرات إلى أن هناك حوالي 12,000 رأس نووي منتشرة بين 9 دول، منها الولايات المتحدة وروسيا اللتان تمتلكان الغالبية، وصولا إلى كوريا الشمالية التي تثير قلق العالم بتجاربها. لكن هناك جهود لكبح هذا التهديد. في 10 يوليو من عام 1967 وقعت معاهدة منع انتشار الأسلحة النووية، ولاحقاً جاءت اتفاقيات مثل ستارت لتقليص الترسانات. لكن التحديات مستمرة: إيران ومفاوضاتها النووية، كوريا الشمالية وصواريخها، وحتى التوترات بين روسيا والغرب تجعل السلام هشاً. تخيل نفسك الآن جالساً في غرفة تنظر من النافذة إلى سماء صافية، لكن في مكان ما هناك أشخاص يراقبون شاشات، يحسبون المخاطر ويحلمون بيوم لا تكون فيه هذه الأسلحة موجودة. هل هذا حلم ممكن؟ بعض الخبراء يقولون إن نزع السلاح الكامل بعيد المنال، لكن آخرين يرون أن البشرية التي صنعت هذه القوة قادرة على ترويضها. الناجون من هيروشيما مثل ياماغوتشي التي ذكرناها سابقاً ظلوا يرددون رسالة واحدة حتى آخر أيامهم: لا نريد أن يرى أحد ما رأيناه. إرث العصر الذري ليس مجرد قصة ماضٍ، بل مرآة لمستقبلنا. من مختبرات لوس ألاموس إلى جزر مهجورة، ومن سباق الحرب الباردة إلى أزمات اليوم، هذه الرحلة تذكرنا بقدرتنا على الخلق والتدمير. فما الذي سيختاره الإنسان؟ هذا سؤال مفتوح نتركه لكم أيها المشاهدين الكرام. اشتركوا الآن لتبقوا معنا في استكشاف المزيد من القصص التي شكلت عالمنا، وشاركونا آراءكم حول هذا المستقبل المعلق بين الأمل والخوف.